أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. I am Khan Moin Ahmed, a student of Nice English School. Today I am here to present a beautiful naat on this topic, Rahmatul lil Alamin. Let's start. Ya man sallaita bi kullil anbiya, يا من في قلبك رحمة للناس، يا من أوفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حويت حياتنا بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبا بالقرآن، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، محمد محمد، رحمة للعالمين، رحمة للعالمين، محمد محمد، رحمة للعالمين، رحمة للعالمين، حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد. Thank you.